التأخير اللي صار أثر بالسلب، خاصة بالنسبة لإعداد الفريق، مو بس فريقي، بكل الفرق التأجيلات المستمرة. الحمد لله هاي بداية خير إن شاء الله، نطمح أنه يكون مثل الدوري السابق، لأنه الموسم السابق كان دوري قوي ومنظم جدا على مستوى عالي. الكرات بكل الفرق تملك نفس الكرة، كرة موحدة، أجور حكام انشالت من ذاك الموسم. نتمنى أنه هذا الموسم يكون مثل الموسم اللي ماضي. لحد الآن أنت مثل ما تعرف حضرتك، التأخير بتسمية اللجان يجوز هذا شوية يأثر، لأنه ما نعرف احنا اللجنة الجديدة نعرف شنو عملها. يلا نقدر نقول لك هذا الموسم أفضل من السابق، بس احنا أفضل مواسم، أنا بكوني أنه صار لي 6 مواسم بدوري الصالات، هذا الموسم اللي فات كان أفضل المواسم.